أحوالكم؟ إن شاء الله يا ربي تكونوا بألف خير ونعمة يا ربي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نهار جديد معايا اليوم البنات، عشوية لما حالة باش تجيب حذايا ما ونادي. كنا خارجين ماشيين لهني، عنا espace اسمه منتزه فرهود، في بالنا ماشيين فرهود، عاد بعد قلنا لا خلينا قاعدين في الدار. حسيلو كملت نظفت الدار، حسيلو اني قاعدة ننظف الكوجينه. اليوم عملت معاكم الروتين تاع الكوجينه، نظفت معاكم الكوجينه. حسيلو كنتش نعمل كعبات يويو، من بعد قلت لا لوحة ليا في بالي باش ناخو حسيلو كوصيت على gâteau و glace وحسيلو حاجات من برا وكهو. باش نرجع المعون لبلاصتو، رجع المعون لبلاصتو ونخمل الكوجينه باش نحضر قهوتي، باش نحضر كان قهوة كهو. اليوم كل شيء من برا، باش نمد نعمل قهوة وكهو. فمش ايش بيهم التو تو ما جاو. حسيلو محلاهم الايامات هذوما، نسمه تهبل والايامات. عندي شوية حلو عربي باش نمتو، يعني ديما الحلو العربي نحطه في ال congélateur، كي يجيني حد هيك على غفلة، كان كعك ورقة كان بقلاوه، المهم يقعد كيف ما هو. خلينا نعمل توا نحضر القهوة. مش عارفه ايش بيهم التوا، يعني مش حابة نحضر القهوة اللي تبرد. ها تو شفتوش وال cache-rideau زاد شفتوش انتو هكا شنو cache-rideau نتاع التطفينات. و cache-rideau نتاع كانوش شنو ما عملتوش هذا ليه عاد بالدار ما يجيش، يجي لوح هذاك ان شاء الله. هات هات دوكا نعملو قهوة. هات تبدا ظل شوية تراني وش يجي. نعملوا قهوة سلمى. تقعد في تيراسة ولا هني؟ هني خير ولا؟ في اما تيراس بارد. ما شوفوا بارد. جيت منظر مش normal. محلاه هو البرا. جيلو جيلو شلاكة الماشي. شلاكة شوف لك اللي الكعبة كيلو فيهم برشا. كنت أخرج مع حدا ولا؟ ليه عاصم؟ وليو حتى كي تجي انت ما عادش نمشي لعزيزة. ما فما شيء، ما تجيش تاخذ وتلقى ما تشري. علاش؟ ما عندهمش برشا شوارع. ما عندهمش. الحليب تاع ال service. ها؟ ايه تاع ال service. نحط النضايا ولا خلينا؟ لا تاع قهوة كل احنا أول نص. عرفتهم تاع قهوة. محلاها بنينة طيب. من غير ما نساووه. هاي تعبيك ان شاء الله. شديت نفسي. والله قلت لك القمصان نتاع حليب ما هزيتوش. المرة الجاية نهزو. انت نتاع خوك نتاع خواتك. شكرها. الكريمة تاع كيف. فيسع مش صبري. ربي يعمل واحد انا ديس يحفظ عليها كويس. حط لها الباقية. شريناش اللي عليها. حلول عليك. عند حلاوتي. عمل بيها. خضرة. ممكن خضرة. تو كده حبوا بطيء. شنو تغسل هذا؟ زيد اغسل هذا. فوق هذاي هاو جديد. واحد من فوق. كل واحد هذا هو كويس. ما شاء الله. انا دي سيرين هيك حفوا عاد. هذاك ميت انا طلع كي صبتك المطر ولمسين هذيك عاودوا نهار ميت الكل. ها هو شده طالع. هذايا ديما طالع. اغرسوا في اللوطه يطلع لك. يطلع وشي واحد مش عم فيه. قصوا هذايا. هنا. يبا. الوجه ما قعد غادي تجيب مغرفة. ما لا تخبز الشيء. وش يا تنحلة؟ وش تنحلة؟ ولا اثنين. جوز الهند صب فيه في عضلة بسكوت وغطوه غلبوا كيما هكا كيما هكا، وفيه الحوافي كيما هكا، هو أبيض هذاك عملوه بالمية وبجوز الهند. العيد ما عملته. عاد خذ الرسالة شهيته عندك هكا شهيته. هي قولها الرسالة. وفما آخر بشكوت ذقته عند هذيك سير وحده عاملين فيه زريعة بشكوتو، تا هو بشكوتو وهو بالحسه قمح لونه غامق وزريعة الكتان وكله كله صحي بالسكر، راهو مش normal. هذاك اللي عملوه كتان زريعة الكتان البسكوي يبدا مش هو بشكوتو على شكل بشكوتو هكا يبدا خفيف بالمية، ظهر مخلطين ولا بال وذاك زاد في مخك. انت ولا استنى على الحرام بشكوتو، حابة على البشكوتو هذاك مش باهي. حبيت منه شنو هذا؟ ذقتيه؟ ما في لوز كله. لازم تو بشكوتو في كل صباح للصغار. بشكوتو ده احنا غادي كان الصباح هني خير. ما ريتش البشكوتو تعمل كملت ليه؟ ولا مرة سسمها جابته المساء هذايا بيه ليه ده؟ هذا باش تعمل نجيو نعاونوك هكا. خش على كده انا توقعت مش بعمل الصباح بكري يسكروا نص نهار. فماش العشية كيفاش؟ ماشي نعمل حاجة بالزبدة في الفرن هذا برا بالكوش. المول توفيق اسمك تبعت لي في الفيديوهات بتاع نحن عندك تقصير، قالت لي اجا القروان ما عاملين الوحدة. عندنا قداش والله عندنا قداش هاو بجوز هندا كل عام نحب هندو بقى شو يعمل دوري ناس شو يعمل الاحتفال؟ يعملوا ويعملوا الاحتفال هذاك القرآن وكل الشعبي ويبيعوا مع المعرض نتاعهم يبيعوا نحاس يبيعوا فرحات النحاس. شمشاء نمشيو كل عام ديما تبقى معبية غاد الناس. نمشيو كنا 28 يسترك يفوح ريحتك وما بنها. هاي 25 كيلو سمعة معناه رخاص ولا؟ تو 25 تو لاعبين كنا نكون في الصل وبعد اما خير الصل ولا الاخر خير. هذا يبيعها لا كيف شوكولاتة والله زينة والله هو توا زينة تسخن زعما الدنيا سبتمبر سخون في بالي يعني تبدا ايه يبدا هو يحرق يبدا كالغط هذا يقعد كيما هكا نص سبتمبر يا زميلي. مشينا للبحر. يعني كي ترتاح. يجي عندي شتوي الخريف في كهو في وقتها. مازال ساعة المدة منورة ما شاء الله، كيش تنحي منها ما عادش بها. طلعت في بها بحذاها بطيخة هوني غلبتها. يا من نورتها نحاتها صفرة بطيخة. أني نواني ولي منا نوارة، لي نوارة صفرة نحاتها منها. خلهاش ديك هي اللي باش تولي باش تراها سلمى. شنو نحيوها احنا اصلا هكايا يقتل في هو هذه زرع قلوبها تاع بطيخة طلعت. ايه عاد شبيه وسامي هي طلعت قرعة كما كل مرة. امبارح سقيته بالخميرة خير شابطات مات وبردة مات. البردة ريتش محلاها. لا يحبها ولا كلهم الأرض. ساقالي الوردة تحمل أمريكا سلام أمريكا. هاني بدات تتكادر ماني شايحة باللي جينا وهيك. ها معناتها حياة حتى احنا نتاعنا كيكرة. والله ميت اللي جينا بجربوا هيك. انتم ما تمسوهاش طلعت. زيد شجري شطاح تو تولي الظلاء هذه كل ظل شعبان. شوف عسلامة عسلامة عسلامة. سلام عليك. سلم عليها. يا كركة سلمت عليها. انظري هي تمشي بحذا سلمى، احني بحذا سلمى. كان هي تمشي بحذا سلمى. عسلامة ديما بقول سلم عليك. بطيخة تطلع بطيخة راهي صغيرة، تطلع بطيخة صغيرة. جا عندي نشتراح مع صيحة سلمى. حب نقعد حبيك. شنو طيبت يا تيحة اليوم؟ شنو طيبت يا تيحة؟ سلمى مكرونة. مكرونة. يا اختي تعرف يا طيب مكرونة نادين ولا فتيحة؟ نادين. فتيحة نادين. لا نادين. وامس شنو طيبت فتيحة؟ هاي بعدين فتيحة طيبة طيبة كوكسي بالحق ما مستر كوكسي. يا ربي لوج على ولاد بناته. حابة أروح معاكم. هداني على أدوات ولادي يا لله وخدي ولا القراءة ولا لله ما شاء الله. عاملين فيديو، عاملين فيديو ما هيك وجبنا جايبك ذكرها سالم جاب لها سكر على انس يا حوتي يا حوتي. لو ولدي شيخ يكتب ولا يقرا مع سالم 30000 في نهارين. كان الصباح خبر وريها 5 الليل. وريها حتى سلمى شرينا وحده كلمتها. محلاها. تبارك عندك صغيرة. ديما الحاجة الجديدة تظهر أحلى برشا. والله المغارف مش عارفة المغارف نحطوهم لي. يقولك انا ليه. ايوه الله ريتك بابا جاي غدوة اعطيني بيه. عرفت مش مترجم، مش مترجم انت خاطريني حافظتهم الفريق. ايه يما مية يما مية. انت تو حطيت مش مترجمة. ترى الناس الكل، الناس بدلت بيوتها وبدلت عملوا حتى رستورانات. لا في حسين محمود ناس يكون برفانات، مكياج، كل. زي عملوا له فيلم.